السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم اخصائية التخاطب والتربية الخاصة وتعديل السلوك والارشاد النفسي والاسري الدكتورة دنيا وائل. طيب، ما ينفعش تبقي جاية تعملي تعديل سلوك لطفل او لابنك او لبنتك خلاص اللي هو معدي اصلا مرحلة الطفولة، احنا داخلين في 6 ابتدائي او المرحلة الاعدادية، تمام؟ وتجيبيه قدامي او تجيبيها قدامي وتقعدي توبخي فيه، تنتقديه، تقولي على كل السلوكيات السلبية اللي موجودة عند الطفل وتطلعيه شخص غير سوي بالمرة وشخص لا يطاق، سواء كان في البيت او في الدروس او في التحصيل الدراسي او في التعامل معاكم في البيت او التعامل مع الناس اللي موجودة حوالين منكم. ما ينفعش خالص اطلع شكله وحش قدام اي حد. ألف ب تعديل سلوك لطفل في المرحلة دي، في مرحلة انتقالية من مرحلة الطفولة لمرحلة البلوغ والمراهقة، إنه أنا ما أقولش على السلبيات اللي موجودة عنده قدام أي حد أيا كان هو مين. عايزة تعرفيني أنا أو عايزاني أنا أبقى على صورة أو أبقى على دراية كاملة بكل السلوكيات اللي موجودة عند الطفل، لازما يبقى في جلسة ما بيني وما بين حضرتك الأول. هو ما يعرفش عنها أي حاجة، ما يعرفش إيه اللي دار في الجلسة دي تماما، ما يعرفش إيه اللي حصل ما بيني وما بينك أو أنتي حكيتيلي أو قلتيلي إيه، لأنه معظم الأطفال ما أصلا ما بتتقبلش فكرة تعديل السلوك بالشكل ده. يبقى تعالي بقى كده نقول كام حاجة مهمين قوي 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 لو عايزة تعدلي سلوك ابنك خلاص، اللي هو من الابتدائي لحد الاعدادي او الثانوي. اول حاجة تمام واهمهم، هتتجنبي التوبيخ والانتقاد السلبي سواء كان ما بينك وما بينه او قدام اي حد، تمام؟ تاني حاجة، دوري دايما على فرصة تعزيز ايجابي وكلام كويس ارفع من روحه المعنوية قدامي او قدام الناس، تمام؟ تالت حاجة برضو، ما تحوليش اليوم لمجموعة من الانتقادات والرفض لأي حاجة الطفل بيعملها. مش كل حاجة لأ، مش كل حاجة ما تنفعش. رابع حاجة، زودي حب واهتمام ورعاية. الأب والأم هم المثال الحي للطفل في السن ده، من بداية مرحلة زيادة الإدراك عند الطفل اللي هي من تانية أو تالتة ابتدائي، او كمان في اطفال بتبدا من السن اللي قبل كده من اولى ابتدائي ومن سن ال5 سنين و6 سنين. لو الادراك بتاعه مكتمل خلاص لازم يشوف الاب والام قدوه ليه في السلوكيات الايجابيه والتربيه وحسن التعامل والاخلاق. لازم نتكلم مع بعض، يعني ما ينفعش يبقى الاب مغترب او مسافر والام او بيشتغل معانا في نفس البلد بس ما بيشوفش الاطفال غير كل ويك اند وما بيقعدش معاهم غير كل ويك اند، تمام؟ وعايز الاطفال تبقى سلوكياتها تمام ومظبوطه. ده مش هيحصل. خلاص، الاب والام دايره مغلقه، حلقه متكامله. لو في حلقه منهم مفقوده خلاص الترس مش هيمشي، التربيه مش هتكون على الشكل الصحيح. فبالتالي لازم نحاول على قد ما نقدر ان احنا نكون على وفاق دائم في التربيه لاطفالنا، تمام؟ يبقى لازم نكون حذرين جدا في التعامل مع الاطفال في السن ده. ويا رب اكون قدرت افيدكم. ما تنسوش تفعلوا الاشتراك في القناه وتشوفوا كل جديد هينزل عندنا ان شاء الله.